Histoire سمعوها يا les jeunes. جا واحد النهار مش كي سارد الايام، كانوا صحاب وين تروح ديما تلقاهم، زاهم في عينيهم باينين مازالوا صغار. الحكاية نتاعهم هما زوج صحاب، هنا تبدا l'histoire. صافي غلطة جات، صاحبو مات. L'histoire attention، l'histoire كلشي فات، هو راهو سكة صحيح وعلاه خطاك ربي راهو واجب من الحياة. صات الغلطة جات، صاحبو مات. L'histoire attention، l'histoire كلشي فات، هو راهو سكة صحيح وعلاه خطاك ربي راهو واجب من الحياة. الحكاية دي صح ما نسكت واسمع مليح، بين زوج les jeunes خاوة في راسك دير راسك، كانوا لاباس مع الايام عقلية تاع les jeunes، تعرف كيفاش هزاهم مع البنات و des fans. حتى واحد النهار l'histoire كيفاش بدات، مسكرة في الطوموبيل la vitesse في الفيراجات، ما كانش عندهم الزهر في نص دقيقة في ال doublage، في ال virage طاح في الكاجة وراح لك ال courage. دوك كان يسوق ركبوه par pièces مع الدم والعفايس ململوه في الاكياس، اللي كان معاه سلكة من الدم وال cauchemar ولا handicap mental physiquement وال moral. حكيت لك على la vitesse المشكل رقم واحد، ال problème numéro deux هو في نفسك لو يتحدد. لما على الخير في الجنة رايح تفرح، ولما على الشر في جهنم رايح تطرح. وصاحبو مات، l'histoire attention، l'histoire كلشي فات، هو راهو سكة وتحيرة وعلاها خطاك ربي راهو جيب له الحياة. صاب الغلطة جات، وصاحبو مات. L'histoire attention، l'histoire كلشي فات، هو راهو سكة وتحيرة وعلاها خطاك ربي راهو جيب له الحياة. يا باش تفهم برك الحياة هذه تهمك، الموت كي لفعة تسيك وتمك، الدنيا كي تجيب تعيط من بعيد تعطيك شوية هفة وتروح ليها برجليك. يا سيد راهو تاب عرف قيمة الصلاة، ولا يحضر ويصلي فيه 5 أوقات. دوب خمم في صاحبو مسك اللي مات، تدفن تحت التراب وحده فيه ذاك الظلامة، ولا واحد يخمم فيه ولا الشي اللي صاير فيه، عذب وتألم ولا واحد يسمع فيها. جاي يزور فيه حدا القبر يونس فيها، قاعد يبكي والدمعة تزيد في عينيها، قاعد يبكي ويبكي خطراك راهو عرف صحيبه طفرت فيها. ياه هي juste رسالة اللي ماتوا بالغلطة ادعيو لهم بالرحمة. صاتو الغلطة جات، صاحبو مات. L'histoire attention، l'histoire كلشي فات، هو راهو سكة صحيرة وعلاها خطاك ربي راهو جيب له الحياة. صاتو الغلطة جات، صاحبو مات. L'histoire attention، l'histoire كلشي فات، هو راهو سكة صحيرة وعلاها خطاك ربي راهو جيب له الحياة. Yeah, Soldat Boy Ken, MAM, سوق تاع كاوينا. Yeah, هدايا 47 2011 رانا جينا.